عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، ونحن لا زلنا في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وفي المبدأ الثاني هو الحرية المطلقة في الدين. يعني فيما يخص أي دولة إسلامية حقيقية لابد أن تكون هناك حرية مطلقة للدين في الدين. احنا في الحلقة اللي فاتت قلنا حرية الكفر، كل واحد عايز يكفر يكفر وربنا هيحاسبه. هنا بقى برضه موضوع مؤلم، هو حرية التبشير وحرية التكفير للجميع. يعني انت تبشر بدينك، ومعنى انت تبشر بدينك تقول ان انا اللي صح، انا صح وغيري غلط، بس مش هقول انا صح، هقول انا مؤمن وغيري كافر. هنا بقى لابد ان تكون المساواه. هنا بقى شوف بقى المساواه، احنا قلنا ان المبادئ الشرعيه الاسلاميه متداخله في بعضها. يعني هنا حريه الدين معناها المساواه بين الجميع. المساواه بين الجميع في التبشير، كل واحد يبشر بدينه، والتبشير معناها التكفير. يعني خلي بالك، ده اساس في الدين الالهي اللي هو الاسلام، اللي هو القران الكريم. أكثر الكلمات شيوعا في القرآن الكريم كلمة الذين كفروا والذين أشركوا والضالين والفاسقين والمجرمين والمسرفين، ده كله تكفير. وفي المقابل المؤمنون المتقون المخبتون المحسنون إلى آخره. فإذا التكفير أساس، لكن التكفير في الإسلام هو للإصلاح والوعظ. بمعنى ان واحد بيروح وبيتوسل بضريح الحسين او بضريح اسماعيل ياسين، فنقول له اللي انت بتعمله ده كفر، نقصد بذلك ان يهتدي. يعني انما تنذر من كان حيا، واحد بيعمل كذا بنقول له لا، انت اللي بتعمله ده كفر، لان ربنا قال كذا كذا كذا. فالتكفير في الاسلام هو للاصلاح. ومن بعد كده انت مصمم، اوكي مع السلامه، اعملوا على مكانتكم انا عاملون وانتظروا انا منتظرون. ده التكفير في الاسلام. التكفير في الاسلام هو للاصلاح، ثم بعد ذلك يعني كل واحد مسؤول عما يفعله، ونحترم حريتك في الكفر. ده التكفير في الاسلام. التكفير بقى طبعا موجود. الجماعه السنه بيكفروا الشيعه، والجماعه الشيعه بيسموا السنه ناصبين او كفره يعني، والجماعه الصوفيه بيسموا اللي بيعترض عليهم بيسموا انه كافر وان هو مش هياخد شفاعه الاولياء. والجماعه البروتستانت بيكفروا الكاثوليك، والكاثوليك بيوصلوا البروتستانت، ودول بيكفروا الارثوذكس، الكل بيكفر بعضه يابا. لكن ده اوكي يعني ما فيش حاجه. لكن حين يعني تكفر واحد وتحكم باستحلال دمه، هنا بقى المصيبه. يعني احنا التكفير في الاسلام في الدين العظيم هو للاصلاح، ومن بعد كده انت مصمم ذاتس اوكي. لكن هم عندهم بقى خاصة السنيين وبرضو الشيعة، لأن الجماعة الجمهورية السو كولد إسلامية في إيران كفرت سلمان رشدي وحكمت عليه بالردة وقالت لازم يتقتل. حد الردة ده موجود ومطبق، ويعني قتل بسببه كثيرون، وفي أحاديث موجودة ليه، وهو كان على وشك أن يطبق في رئاسة الأخ أنور السادات الرئيس المؤمن. فهنا بقى الخطأ الشديد انك انت تحكم على غيرك المخالف لك. وخلي بالك كده، هو مش مخالف لك في الاسلام الحقيقي، ده مخالف لمذهبك، تحكم عليه بالقتل. وطبعا داعش قتلت كل الناس عشان خاطر مخالفين مذهب. وخلي بالك حتى في داخل المذهب الواحد اما يختلفوا مع بعض بيكفروا بعض وبيقتلوا بعض وبيثوروا على بعض الى اخره. بننجو من هذا كله بالمنهج القرآني في التكفير، اللي هو التكفير للإصلاح وحرية كل إنسان في أن يقول ما يقول زينا. بدون ذلك بقى يعني هتبقى في مشاكل، وده اللي موجود في دول المحمدين الآن. لكن لما يطبق المنهج الإسلامي في حكاية التكفير، إن ده كل واحد يعني المسيحي يدعو لدينه بين المسلمين،
والمسلمين يدعوا لدينهم بدل وكل واحد حر يختار اللي هو عايزه. ده بقى مهم جدا ليه؟ لأن هيكون في حرية فكر، وده هيخلي كل الناس تفكر ايه هو الصح. لما يجي واحد بقى ويتعرض للمسيحية ويفند أقوالهم، ويجي واحد يتعرض للسنية ويفند أقوالهم، ويجي واحد برضه تاني يطعن في الإسلام، أهم شيء بقى الناس كلها هتفكر وهتوازن. وفي الآخر أنا في اعتقادي إن في الآخر اللي هينجح هو الإسلام، لأنه هو دين العقل، هو دين يعني دين القيم العليا. شيء مهم تاني جدا وأساس اللي هو حرية التبشير وحرية التكفير. ده هينتج عنها تقليص نفوذ أوسخ ناس اللي هم رجال الدين، هم الذين يتعايشون على دماء الناس ويضلونهم ويأكلون أموالهم، وعايزين بقى هو بقى كان مثلا هو رئيس الجماعة يعني شيخ مشايخ الطرق والكباري في التصوف، أو شيخ كذا في الشيعة أو كذا، كل واحد رئيس مجموعة وبكفر التانيين، والجماعة اللي تحتيه عبيد له، وبالتالي هو في حد ذاته مركوب من السلطان. وده اللي حال المسلمين دلوقتي. لما تكون في حرية التكفير، وان ده يقولوا ده، الناس دي مش هتبقى لها قيمه، والناس دي هتنفضح. وده بالظبط اللي حدث في اوروبا. يعني اللي حدث في اوروبا ان هم تحرروا من سيطره الكنيسه، وابتدوا العلمانيه اللي تقترب كثيرا من الاسلام، فلم يعد للكنيسه نفوذ. واصبح دلوقتي شيء غريب جدا ان انت اي واحد يعني في امريكا مسلم، حتى يكون لسه جاي من بلده من حوالي 5-6 سنين، ممكن يشتري كنيسه ويعملها مسجد. وفي اوروبا نفس الحكايه. لكن هل تستطيع يا راجل يا محترم وانت في مصر انك انت تاخد مسجد وتحوله لكنيسه؟ استحاله. شو بقى الفرق؟ يعني الجماعه بتوع الغرب اقرب للاسلام في حكايه حريه الدين، ومنه حريه التبشير وحريه التكفير. اهلا وسهلا بكم حبايبي في برنامجكم العظات القرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.